ما ادري هو تحت ولا على التل. اي والله على التل، شفته. دمجته 116 مع heavy. على اليسار صح؟ ايه. هو الحالة ولا مع؟ والحالة مات. معه. قومي هنا. الليل عاد هناك. احنا ما يمنع. ها؟ واو. قوية الثانية تحت. ثاني مدمج. وينهم زق؟ ما ادري باقي ثلاثة. خليك فوق، خليك فوق. طيحت واحد، طيحت واحد. باقي اثنين. هلا هلا اثنين تحت. اثنين تحت. واحد طاح، باقي اخر واحد، اخر واحد. هنا داخل الغرفة، داخل الغرفة. داخل الغرفة مسكر على نفسه. اي غرفة هنا؟ تحتك الحديد. تحتي بالضبط؟ بالضبط، هنا هنا. شوف هذا وطلع بيتحرك الحين. هو فاتح له دريشه وجالس يطاير. ما عليه، بتمي ماسك high ground. هذا هو، هذا هو. شايفه شايفه، دقيقة. جاء عندي. مدمج والله مدمج. خذ له head يا رجال، اي مدمج. حب الهداوة، انت قول انت افضل. معك موارد كافية زينة. موارد كافية. معي. طاح هذا ولا ايش سالفته؟ طلع راسك، طلع راسك. فيه موارد ما عليك. خليه يطلع راسه بس. ظاهر انه مدمج. طلع راسك، طلع. هذا ما يموت، كم هد جاه. يا اخوي انا طفشت. خليه يهيل. تعال يا كلب، تعال تعال. تعال طالع وين؟ يبي ياخذ high ground. ما عليه. اشرب اشرب يا ولد. ما طاع يموت يا رجال، كفوك الطيب. دق دق كذا، دق دق كذا على الاخر. كم kill؟ 5 كلات، انت كم؟ 5.